السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع حلقة جديدة من دعاة على أبواب. السيستاني، بعد أن أثبتنا في الحلقات الماضية ضلال هذا الرجل حين تكلمنا عن نسبه، وأثبتنا ضلال انتساب هذا الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وان اللي حط النسب الجديد دلوقتي اللي موجود ليه في الموقع بتاعه اتى بنسب للفيلسوف الدامات ووضعه، قص هذا النسب ووضعه للسيستاني. وقلنا ان باقر هذا والد السيستاني والجد ووالد الجد الرضا وغيرهم ليسوا معروفين وليس لهم ترجمه. وبعد ان اثبتنا ايضا خيانه هذا الرجل، وأثبتنا أن هذا الرجل خائن لله ورسوله والمؤمنين، خائن لشعب العراق، خائن لأرض العراق بشهادة بول برايمر وبشهادة رامسفيلد وبشهادة مراجع الشيعة زي الصدر والصرخي وكمال الحيدري. اليوم سنتكلم عن إثبات جهالة السيستاني، أن هذا الرجل ليس نحن من نقول أنه جاهل، فنحن لا نعترف بجميع مراجع الرافضة، ولكن علماء الشيعة أثبتوا جهل السيستاني. كيف أثبتوا ذلك؟ هل تعلم عزيزي المشاهد أن السيستاني يعتبر المرجع الوحيد على مستوى العالم كله الصامت؟ هو المرجع الوحيد الصامت، لا يوجد ليه تسجيل، لا يوجد ليه كلمة حتى صوتية. حتى قررت بعض المنظمات العالمية ان هي تعطي جائزة كبيرة لأي حد يأتي بتسجيل للسيستاني، ولكن لا عجب، هو أصلا ما يعرفش العربية. يعني هذا السيستاني اللي هنثبت جهالته الآن لا يعرف العربية. فعلى سبيل المثال هو أصلا السيستاني معاه مترجم، هو أصلا لا يتكلم إلا الفارسية، ومعاه مترجم فارسي بيبقى معاه في كل مكان، لأنه حتى أن هو لا يستطيع التكلم بالعربية. ونحن نقول لمن يقلد السيستاني، يعني يعتبر دلوقتي أكبر مرجع على مستوى العالم ومع ذلك صامت، حتى أن سماه كمال الحيدري الأخرس، قال ذلك في تسجيل صوتي ليه على السيستاني. نحن نقول دلوقتي اللي بيقلدوا السيستاني أتباع المرجع السيستاني، هل تعلم بأنك لم ولن تقرأ أي كتاب للسيستاني؟ هل تعلم أنك لم ولن تسمع أي محاضرة للسيستاني؟ هل تعلم أنك لم ولن تسمع أي كلمة واحدة للسيستاني؟ طب إزاي بتقلده وأنت لم تسمع منه كل ذلك؟ إحنا الأول هنثبت لكم إزاي المرجعية جت للسيستاني. الخوئي كان مريض، اللي هو المرجع اللي قبل السيستاني، كان مريض، وفي مرضه اللي كان فيه كان مريض يوم 29 في شهر ربيع الآخر سنة 1904. السيستاني راح يزوره، راح له زيارة مفاجئة، ما رتب مع الخوئي ولا شيء. فما راح له الخوئي طلب منه، قال له أنا عايزك تصلي مكاني في جامع الأخضر في المحراب، لأن أنا مريض، ويعني حتى يصلى صلاة الجماعة. فالسيستاني رفض في أول الأمر، وبعد كده وافق، وأصبح الكلام اللي أنا بحكيه الآن موجود في موقع السيستاني، بيثبتوا إزاي السيستاني أصبح مرجع. بيستدلوا بأن الخوئي قدمه علشان يصلي، علشان الخوئي كان مريض، فكده خلاص السيستاني أصبح مرجع. كان الكلام ده في يوم 5 جمادى الأولى 1409. رفض السيستاني في الأول وبعدين وافق. هذا بقى النص على مرجعية السيستاني. ده النص اللي موجود في كتب اللي موجود في موقع السيستاني، وبيستدل به وكلاء السيستاني مرتضى الكشميري ومناف الناجي وما أدراك يعني ما مناف الناجي. بيستدلوا بهذا الكلام على إن السيستاني أصبح مرجع بسبب هذه النقطة، فصلى مكان الخوئي. فبيقولوا ده دليل. طيب احنا سؤالنا الآن، هل شروط الصلاة عندكم هي شروط الإمامة؟ أو هل شروط الصلاة هي شروط المرجعية؟ العجب ان واحد يجي يستدل بدليل زي دوت ويقول ان دليل على إمامة السيستاني او على انه يتأهل لأن يكون مرجع. هل جعلت ضمن شروط المرجعية ان يكون إمام بالناس؟ يعني ضمن شروط المرجعية عندكم يا شيعة ان يكون الواحد امام بالناس؟ طب افرض واحد كما يعتقد مثلا رافضا ان هو عدل وصالح وفاضل، راح زار الخوئي في مرضه هذا قبل ان يذهب للسيستاني، والخوئي قال له خلاص انت اللي هتصلي مكاني، اريدك ان تصلي مكاني في جامع الخضراء. هل بذلك يصبح هو المرجع مكان الخوئي؟ يعني كلام عجيب اما نظرنا ازاي السيستاني اصبح مرجع. هو في سؤال حير الناس كتير جدا من الشيعة، يعني هذا السؤال شيعي يعني ليس سؤالي أنا، والإجابة ستتضح الآن. الشيعة بيروى عن سيدنا علي رضي الله عنه في كتابه نهج البلاغة صفحة 545 قال: تكلموا تعرفوا فإن المرء مخبوء تحت لساني. تكلم تعرف، المرء مخبوء تحت لسانه. طب ليه السيستاني لا يتكلم؟ ليه السيستاني لا يريد أن يتكلم؟ مش لاقيين لي محاضرة
عزيزي المشاهد، لفيت في كل مكان على اليوتيوب، في المواقع، نفسي اجيب محاضره واحده للسيستاني كان بيشرح لاحد او كلام ليه، ما في. الراجل لا يتكلم الا الفارسيه. هذا الخائن العميل الذي سرق العراق واموال العراق، اموال الزكاه واموال الخمس واموال العتبات، كل هذه الاموال الشيعيه اخذها السيستاني. هذا الخائن الذي تسبب في دخول التحالف الامريكان وغيره الى ارض العراق. هذا الرجل لا يتكلم العربيه بتاتا، مع مترجم. فلماذا لا يتكلم؟ والامام عندكم قال المرء مخبوء تحت لسانه، تكلم تعرف، تكلموا تعرفوا. اصبح حقيقه ان هذا الرجل بينزوي ويقدم الوكلاء بتوعه، والوكلاء هم اللي يتكلموا ويحركوا عوام الشيعة. تاني حاجة، في أمر مريب جدا. أنا بتكلم الآن عزيزي المشاهد عن أكبر مرجع شيعي على مستوى العالم كله، وهو السيستاني. الآن في نقطة مهمة جدا، اما نخش على موقع السيستاني الآن وعايزين نجيب الكتب بتاعته. أنا حبيت أدخل أجيب الكتب بتاع السيستاني عشان أرى ننقدها ونبين الضلال الذي فيه. تخش موقع السيستاني ترى قائمة طويلة من الكتب، كتاب كذا كذا كذا، حوالي 42 من 37 ل 42 كتاب. فتبص عليها وتيجي تنقر علشان تجيب الكتاب، تظهر لك عبارة غير مطبوع. يعني عذرا الكتاب مش مطبوع. طب ليه مش مطبوع؟ يعني إلا كتب مسائل فقهية ومعظمها يعني لم تكن ليه هو. حتى ان في كتاب واحد بس وجد بالفارسية وايضا غير موجود. طيب ليه الكتب دي مش مطبوعة؟ هل السيستاني معهوش فلوس يطبع هذه الكتب اللي احنا هنثبت في الحلقة القادمة؟ يعني اتمنى ان تشاهد الحلقة القادمة، هنثبت فيها يعني ان السيستاني من اغنى اغنياء العالم، ملياردير، واولاده يسرقون الاموال، اولاده البنات وازواجهم كمرتضى الكشميري اللي هو وكيل السيستاني. ليه السيستاني ما طبعش الكتب دي؟ هل هذه الكتب مجرد اكاذيب؟ ومين هو الكذاب اللي وضع هذه الكتب وسماها باسم السيستاني لان مش موجوده؟ هل المانع مادي؟ لا مش مادي، يعني حدث بما يعقل، ليس المانع مادي. هل هذه المؤلفات دون المستوى والفضيحه مثلا لو طبعت هيبقى في فضيحه زي ما احنا هنثبت الان في كتاب فضح فيه؟ ام انها الحقيقه اصلا ان هذه الكتب ليست للسيستاني وانه حاطط عناوين فقط؟ زي ما انا مثلا اجي اقول مؤلفات رامي عيسى وهم حاطط 50 كتاب، الناس تدور لا ده موجود العنوان بس، طب الكتاب فين؟ هيقولوا كاذب. لا دام الكتاب مش موجود حتى ولا على النت ولا مطبوع ولا لاقيينه، يبقى اكيد ان انا بكذب بذلك الامر. لا كتاب حتى. يعني انا فهمت الان ليه كمال الحيدري كان بيسمي السيستاني، بيقول على السيستاني كل شيء ما عنده، يعني كل شيء ما عنده، كل شيء ما عنده، يعني الكتاب لا مخطوط ولا مطبوع ولا مسموع. طب حطه في موقعك يا سيستاني. اريد ايضا ان انبهكم على موضوع معين ومسألة خطيرة جدا. السيستاني ألف كتاب اسمه الرافض في الأصول، والكتاب ده علماء ومراجع الشيعة زي ما هو باين الآن قالوا الكتاب ده مليان طماط، يعني احفظوا ماء وجه الرجل واسحبوا الكتاب من السوق. الكتاب اتسحب في ثواني. هذا الكتاب طبع منه كثيرا، وما بان يعني فضح جهل هذا الرجل السيستاني في هذا الكتاب. والناس قالوا يعني علماء الشيعة قالوا يعني اسحبوا هذا الكتاب واحفظوا ماء وجه هذا الرجل. الكتاب مش موجود البتة، حتى تلامذته أو حتى لم نرى واحد يعني طالب حوزوي مع الكتاب. أين كتاب الرافض في الأصول للسيستاني أيها الشيعي؟ هل تعلم فين الكتاب؟ لإثبات أن هذا الرجل يعني جاهل، المطابع بتطبع 1000 نسخة على الأقل، فين عايزين نسخة واحدة من هذا الكتاب؟ أين ذهبت هذه الآلاف من هذا الكتاب؟ سحب يا إخوة بارك الله فيكم لبيان يعني جهل هذا الرجل. في كتاب اسمه السفير الخامس لواحد اسمه عباس الزيدي. عباس الزيدي ده وكيل من وكلاء اليعقوبي، يعني مراجع أيضا شيعة وكبار من الشيعة، عالم شيعي اسمه عباس الزيدي. في كتاب ليه اسمه السفير الخامس. اما اتكلم عن السيستاني قال إيه؟ لم يشهد أحد بمستواه العلمي، ما فيش حد شهد له بمستواه العلمي. وكتابه الرافض في علم الأصول كان محطا للسخرية من قبل فضلاء الحوزة، كانوا بيسخروا منه بيستهزئوا بهذا الكتاب. ولم يتصدى لبحث الأصول نهائيا خلال تصديه إلى حالة كتابة هذه السطور في كتابه يعني السفير الخامس. بيقول لم يتصدر، وبيقول الصدر كان يتحاشى أي مناقشة. السيستاني كان بيخاف يناقش، وحاول الشهيد يقول هو على مرجع آخر وهو محمد الصدر، بيقول حاول أكثر من مرة استدراجه عشان يحاوره ويبين، لكن كان بيفلت يعني تفلت يعني ملفت للنظر. هذا في كتابه كتاب سفير الخامس صفحة 334. ولم يعرف، اسمع بقى بيقول ماذا على السيستاني، ولم يعرف له موقف شريف أو استنكاري واحد تجاه أي حادث في العالم الإسلامي. صفحة 334. ده بيتكلم عباس الزيدي وكيل من وكلاء السيستاني عن
جهالة السيستاني. ونحن الآن بنسأل الشيعة كيف نثبت دليل وجود اجتهاد السيستاني بالبحوث الأصولية وأيضا والبحوث الفقهية. ما زلنا نسأل عوام الشيعة، يعني أنتم تقلدون رجل صامت لا يوجد أي دليل على علمه، بل هو جاهل، لا يوجد أي محاضرة ليه، لن تسمع له أي كلمة. أيضا احنا نوجه نداء للشيعة، ما هي مؤلفات السيستاني في مهديكم؟ المهدي اللي انتم بتقولوا عجل الله فرجه، عجل الله فرجه. نحن نريد أن تذكروا لنا كتاب واحد فقط للسيستاني بيتكلم عن المهدي. هل يوجد عزيزي الشيعي؟ أريد يعني كتاب واحد فقط يتكلم السيستاني عن المهدي، ولكن أيضا لا يوجد كتاب للسيستاني عن المهدي. هنسأل 5 أسئلة سريعة، وأتمنى الشيعي يجيب ورقة وقلم معايا كده ويكتبهم. بعد أن بينا جهل هذا الرجل هنسأل أسئلة تبين ونثبت عدم أعلمية السيستاني. أول حاجة، أنتوا عندكم من الإمام الصادق بيقول نحن أهل أو نحن أصحاب الدليل، أينما مال نميل أو أينما مال نميل. أنتوا بتميلوا مع الدليل كما قال الصادق، نحن نتنازل معكم في هذا طبعا. السؤال الأول، أين درس السيستاني؟ أين درس السيستاني؟ السؤال الثاني، من هم أساتذته في المقدمات؟ من هم أساتذة السيستاني في المقدمات؟ السؤال الثالث، من هم أساتذة السيستاني في السطوح؟ السؤال الرابع، من هم أساتذة السيستاني في البحث الخارج؟ الأسئلة اللي أنا بسألها دي ليست لأهل السنة والجماعة، ليست لك عزيزي السني، ولكن دي علوم عند الشيعة. بنثبت أيضا أن الرجل جاهل عند الإمامية، السيستاني جاهل عند مراجع الشيعة وفي الحوزة، في الحوزات التي يسمونها بالحوزات العلمية. السؤال الأول، أين درس السيستاني؟ 2، من هم أساتذة السيستاني في المقدمات؟ من هم أساتذة السيستاني في السطوح؟ السؤال رقم 3. السؤال رقم 4، من هم أساتذة السيستاني في البحث الخارج؟ السؤال رقم 5، ما هو دليل اجتهاد السيستاني؟ إيه الدليل أن هذا الرجل عالم شيعي مجتهد؟ السؤال رقم 6، من هم أهل الخبرة الذين شهدوا للسيستاني؟ مين هم أهل الخبرة اللي شهدوا للسيستاني بأعلميته؟ أنا عايزك تقول لي كذا وكذا وكذا في كتاب كذا وكذا وشهدوا له بدليل كذا وكذا. السؤال رقم 7، على أي بحث اعتمد أهل الخبرة؟ لو جبت لي اسم واحد زي الخوئي أو فلان أو اعتمدوا على إيه؟ على أي بحث اعتمد أهل الخبرة على اجتهاد السيستاني؟ هل هو اعتمدوا على بحث فقهي ولا بحث أصولي زي كتاب الرافض في علم الأصول اللي فضح وسحب من السوق؟ السؤال رقم 8، ما دليل أعلمية السيستاني؟ هذه أسئلة نوجهها إلى الإمامية الاثني عشرية الذين يقلدون السيستاني، وما زلنا نطالب من الإمامية، يا وكلاء السيستاني، يا مرتضى الكشميري، يا مناف الناجي، يا وكلاء السيستاني. أنا لا أكلم السيستاني، السيستاني صامت، أكلم جميع وكلاء السيستاني، أكلم جميع معممي الشيعة الذين يقلدون السيستاني ويدافعون عن السيستاني كعلي القراني وغيره. أنا لا أكلم عوام الشيعة. نحن نطلبكم على شاشة صفا في مناظرة في إثبات أعلمية السيستاني. أنا ما علي إلا أن أثبت لكم جهالة السيستاني من كتبكم، جهالة السيستاني من أقوال المراجع، وأنتم ما عليكم إلا أن تثبتوا لنا أنه عالم يستحق أن يكون مرجع. فهل أنتم تردون علينا؟ يعني دي رابع مرة يعني نطلب منكم المناظرة على صفا في السيستاني. نتمنى يعني أحد يوصل صوتنا إلى وكلاء السيستاني، ونسأل الله العظيم أن يهدي عوام الشيعة من أيدي هذا الرجل اللص الذي يسرق أموال الشيعة، الذي ينشر الفاحشة باسم المتعة في العراق، الذي تآمر على شعب العراق وأهله. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.